مساء الخير، أنثى رقيقة وجميلة الشكل، صاحبة الشعر البني ذات الجذور البنية والأطراف الذهبية، بيضاء البشرة، طويلة جميلة ورقيقة. جمالها يبدأ من الشعر الناعم الطويل المنسد لأسفل الظهر، صاحب الجذور البنية والأطراف الذهبية، وصاحبة الجبين الصغير وأسفل الجبين الحواجب المحددة الجميلة بنية اللون، وتحت الحواجب العيون الحلوة الواسعة البنية الداكنة، وحالاتها تبان أكثر مع الكحل الأسود والمسكرة السوداء، ورمشها الطويلة يعطي رونق وجاذبية للعيون الجذابة. مع استخدام الأي شادو الفاتح المتناسق مع لون الشعر والحواجب يبرز رقتها وجمالها وأنوثتها. ثم الأنف الصغير المسحوب المتناسق مع الخدين والعيون، وتكتمل سمفينية الجمال بالأذن الصغيرة لتعطي الانطباع الطفولي البريء. ومصدر الأنوثة يزداد من الشفتين، صاحبة اللون الوردي المحددة والمنفوخة طبيعيا تعطي أنوثة وإثارة. استخدام الحلق مع اللون الأبيض البشرة والشعر البني الداكن من الجذور والأطراف الذهبية، الحلق الأحمر يبرز جمال الوجه ويبرز جمال لون البشرة. الرقبة الطويلة الناعمة التي تكون ملتفة عليها سلسلة رفيعة ورقيقة تبرز جمالها أكثر فأكثر، لأن الرقبة الطويلة من مظاهر جمال الأنثى. مظاهر جمال الأنثى منها الرقبة الطويلة، واللي بتبين جمال كل ما فوقها من الشعر الناعم البني الداكن الجذور والأطراف الذهبية والحواجب البنية المحددة والعيون الداكنة البنية الواسعة والمرسومة بالكحل الأسود والمسكرة والرموش الكثيفة الطويلة، اللي بتعطي مظهر ورونق مميز لصاحبة هذه العيون، وتكتمل جمالها بجمال الخدود المنفوخة مع استخدام اللون الوردي الخفيف على الخدين، يبرز رقتها وجمالها مع الحمرة الروج الوردي على الشفايف يبرز الرقة في الوجه. يكتمل جمال كل هذه المظاهر مع بروز عظمة الرقبة اللي بيتحدد من تحت الرقبة وبيبرز جمال الرقبة وما فوقها من ملامح من شعر وحواجب وعيون وأنف وفم وأذن. ثم يكتمل الجمال بجمال بشرتها البيضاء وأصابعها الطويلة مع تقليم الأظافر بالشكل المناسب ل طول الأظافر، ووضع طلاء أظافر مناسب للبشرة البيضاء يعطيها رونق أكثر وجاذبية ويلفت الانتباه لصاحبة هذه الأظافر. الجسم الرفيع المخصر المنحوت مع المؤخرة المرفوعة والركب الملحمة والسمانة الملحمة والقدمين الجميلتين الناعمة مع استخدام طلاء الأظافر المناسب من اللون مع لون مناسب للإذين يبرز الجمال أكثر وأكثر. صاحبة الشعر البني من الجذور والأطراف الذهبية، إذا لمت الشعر للخلف مع لبس حلق كبير في الأذن يعطي مظهر
أنثى شقية وجميلة. ومع الشعر إذا كان مفرود ومنسدل على الكتفين والظهر ولبس السلسلة الخفيفة الرقيقة مع لباس لونه أسود، يبرز جمال صاحبة هذا الجمال من لونها الأبيض وشعرها الفاتح وعيونها الواسعة خدودها الجميلة الرقيقة والحواجب المحددة والرموش الكثيفة والأذن الصغيرة اللي بتكمل سيمفونية البراءة والطفولة. يزين هذا الجمال استخدام الميك اب لتكملة الجمال، فمن الممكن استخدام الكحل الأسود مع المسكرة السوداء والرموش الكثيفة الطويلة يزيد من جمالها، ووضع أي شادو فوق العين فاتح لتوسعة المسافة بين العين والحاجب يعطي رونق وجمال أكثر ويظهر العين أكثر فأكثر. واستخدام حلق الأنف يعطي انطباع أنثوي جميل لهذه الشخصية. مع استخدام السلاسل ممكن ارتداء أكثر من سلسلة حول الرقبة الطويلة الجميلة، يبرز جمالها بشكل مناسب مع الثوب اللي هي لابساه. كل هذا الجمال متناسق مع بعضه، من الشعر للجبين للحواجب المتحددة للعيون الواسعة الجميلة اللي بنستخدم معاها الكحل الأسود والمسكرة السوداء ورسمة العيون المتناسقة مع العين نفسها والرموش الطويلة الكثيفة، ووضع عليها اي شادو يكون لون فاتح هيبرز جمالها جدا. استخدام الرجاجو على الخدين بلون فاتح متناسق مع لون البشرة البيضاء يجعل منها سيمفونية جمال ممتزجة مع بعضها، وتكمل السيمفونية بوضع روج يكون فاتح اللون او احمر يبرز جمالها وشخصيتها. كمان ارتداء الحلق باللون الأحمر مع لون الشعر البني صاحب الجذور البنية والأطراف الذهبية ووضع له روج أحمر معاه يبرز حلاوة الشخصية وحلاوة الشكل جدا. أنثى كاملة جميلة من الشعر البني صاحب الجذور البنية والأطراف الذهبية الناعم المنسدل لأسفل الظهر للجبين الصغير للحواجب المحددة الجميلة الطبيعية للعيون الواسعة البنية صاحبة الرموش الكثيفة والطويلة والأنف الفرعوني.